لا حزن على من اعتاد القمم، فما حدث لم يكن هزيمة، بل استراحة محارب أنهكته الإصابات وفتك به الغياب. برشلونة اليوم لم يخسر، بل قاوم وصمد، وذكر العالم أن الكبار لا يسقطون حتى في عثراتهم، في ظل دفاع مرقع بالإكراه لا بالاختيار. وقف الكتلان شامخين في قلب البرنابيو، وفرضوا شخصيتهم على أرض ظنها الخصم ملكا له وحده. في أقصى الظروف يفوز غريمك بشق الأنفس، بهدف جاء بعد خطأ واضح تجاه كوبارسي تغاضى عنه الحكم وكأنه لا يرى، ليستمر الظلم التحكيمي ضد برشلونة، وكأن العدالة ترتدي الأبيض كلما دخلنا الملعب. لكن المفارقة المدهشة أنهم حين يفوزون علينا يرقصون كما لو أنهم اعتلوا القمر، ليسجل التاريخ فرحتهم، رقصهم، احتفالهم المبالغ فيه. وليسجل أيضا أن برشلونة حتى وهو جريح جعل من الانتصار عليه مناسبة وطنية في مدريد. فالموسم في بداياته، وما يكتب في أكتوبر يمحى في مايو. وغدا حين يعود المصابون وتعود القوة إلى مكانها الطبيعي، سيعود الرد من الكامب نو بصوت لا ينسى: فيسكا بارسا، في الهزيمة كما في المجد.